أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. غلط پڑھ رہے ہو بھائی. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا. وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا. غلط پڑھ دیا. وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا. وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. أن طهرا بيتي یہ ان سے پھر پڑھیں. أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ نہیں ہے آمِنًا وَارْزُقْ اہلو پہ غلطی بھی. آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. من آمن منهم بالله واليوم الآخر. آپ نے منهم غنہ مس کر دیا. من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار قال سے پڑھیں قال سے جی قال سوري وإذ قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. مد آپ نے پھر نہیں کی قلیلا غنہ بھی کریں فا والا فأمتعه قلیلا ایسے غنہ کریں فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير را باریک بڑے مصیر